مرحبا بكم اخواتاتي في قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وباحسن حال. خواتاتي اليوم جبت لكم موديلات قنادر العيد، موديلات بزاف هايلين تاع القنادر، نتمنى ينالوا اعجابكم. احدث موديلات خواتاتي تاع القنادر، نتمنى ينالوا اعجابكم. موديلات بزاف هايلين وانيقين. شوفوا هذا الموديل شحال باهي وانيق، موديل روعه. même هذا الموديل باهي خواتاتي، نتمنى ينالوا اعجابكم خواتاتي هذا الموديلات. شوفوا هذا الموديل ثاني باهي بزاف، يصلح للمناسبات والدار. موديلات انيقين وباهيين، ستايلهم روعه خواتاتي. même هذا الموديل تاع الدار باهي انيق خواتاتي، نتمنى ينالوا اعجابكم. شوفوا هذا الموديل تاع القطيفه شحال باهي روعه خواتاتي، تزعوا عليه الموديل. خواتاتي شاهدوا الفيديو للاخير، نتمنى هذا الموديلات تاع القنادر ينالوا اعجابكم. واذا اعجبكم الفيديو اعملوا اعجاب واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، ونتمنى لكم فرجه ممتعة، والى فيديو اخر ان شاء الله.